نشتاق لك، لا تطول علينا. بابا انا هم راح اشتاق لك هواية هواية، انت والعائلة كريمة. وليد يصير سبع، دير بالك على فلوسك، واريدك تبيض وجهنا ببنغلاديش. اي بابا انا سبع، انا قوي قوي. فلوسي انا محافظ عليهن هواية هواية، بس بابا احسك انت جاي تكسفني. انا اسود مو ابيض حتى ابيض وجهك. يلا وليدي تدبرها، تاخذ منها تكتيك لو انا اخذ لك. لا بابا انا ما اريد اتعبك، انت ابونا كبير، انا اروح من هنا اعرف اخذ توك توك. bye bye بابا. الله وياك وليدي، محروس. يما الخصر عذبني شيب حالي. لك انت مو عامل ضيم. مش عبالك استاذي. لك هاي زادت من يوميتك 5000. يلا اصعد خلينا نطلع للشغل. بس ثواني. لك جاي تدعي قل لي. ندعي من الصبح حتى نسترزق. لك زادت من يوميتك 10000 دينار عراقي. اصعد. ويما الخصر عذبني شيب حالي، خلاني والعباس ما ادري شمالي. اللهم صل على محمد وآل محمد. وين التوك توك؟ اي هاي توك توك. يا الله يا الله. لك مهدي وينك؟ لك ذيك كروه، ذيك كروه. مش عبالك دعوتي مستجابة. لك يلا خلينا نطبقها بسرعة. يا هلا. الله يسعدك بابا. يا هلا بابا. بابا تروح كروه؟ اي بابا اروح. وين؟ بابا انت وين تروح؟ مو اني. المطار بغداد الدولي. مهدي قد ناخذ كروه؟ والله ما ادري. 25000. ايش فيك تخربطت؟ 25000 عراقي. لك انت مو لا تخطبينه؟ بابا انا رايح للسويد، هي بنجلاديش، اروح لماما لان عندي فلوس ادودهن الها. ها فلوس؟ ايه فلوس. هذه خلينا نقطة. يلا. شنو يعني قطة؟ يعني مزونه؟ لا يعني نوصلك بامان. الحمد لله. ايه وجاي تحديث جديد. اسمع هذا التحديث. شنو هو بابا؟ تحديث مطار بغداد يقول المسافر قبل لا يروح، تعرف انت اوضاع كورونا وهاي الامور، لازم الجنط تروح قبلك للطياره. ما عندها رجلين بابا. انا اخذهن. اي ايش عبالك بعد انت همينه اخونا. okay بابا، يعني ترجع لي بعدين؟ بعد ساعتين ارجع لك. okay بابا. خذ الجنط مهدي. الكروه هسه لو بعدين؟ لا هسه هسه. بابا هاي فلوس وجنسيتي وجواز سفري وفيزا. حلو هيك حبيتك اني. اي بابا. هسه شو اريدك تغني؟ ايه. يما الخصر. يما الكسر. عذبني شيء بحالي. بابا منتظرك انا بابا. بابا ابو تك تك قال لي غني يما الكسر وانا راح اجيك. يما الكسر شيبني تعب حالي. دلب دلب وين غايب علي ساعتين يا ابو التوك توك. يوم ما قرستني الاقروبه، يوم ما قرستني الاقروبه. هذا شو كنت جابوا تك تك. بس تعالوا يا ابو التك تك شليت حالي، بس تعالوا. وقطينا طينا وقطينا قطينا قطينا. وين الجنط وينها؟ وين الجنط وينها؟ يعني قطينا قطينا. اوقف اوقف اوقف، هذا السويتش خلينا نذبه. هذا استاذي. يعني راح ناكل براس البنجلاديش. اي استاذي. يعني راح نشتري 12 برو. استاذي. يعني راح نطيق. هاي شنو هاي؟ يعني المحفظة. يعني قطينا. قطينا قطينا. قطينا. لك مو هنا الحكي، صاير لوتي يشتغل بالعراق ويروح يطين هناك لبنجلاديش. قطينا قطينا قطينا. خلصت الاغاني مال العراقيين كلها وهذا ابو التك تك ما اجاني. لا يا الكعبة، هذا يمكن نفر قطني. ابو السيارة راح يخرب الوضعية. عشت ايدك بابا. وقفها الكاميرا وقفها. اريد اطلع ما اقدر. على بس طالع هاي. وليدي راح نشتاق لك. شنو غير صوتي لو ايه واحد اثنين. وراها شو اقول؟ لا وراها شو اقول؟ بابا راح يجي ابو دراجة راح يخبط من الكاميرا.